اضطراب التنفس أثناء النوم مقسوم لعيلتين كبار. أول عيلة هي انقطاع النفس الانسدادي. يعني إيه؟ يعني حضرتك بيحصل عندك كولابس أو مجرى النفس بيقفل وانت نايم، وده بيكعبل نومك ومصحوب انخفاض في مستوى الأكسجين في الدم، وبيتكرر كذا مرة أكتر من 5 مرات وانت نايم، وبيبقى مصحوب بشخير أو تعب أثناء النهار أو انقطاع نفس الزوج أو الزوجة اللي جنبك بيقولوه. طيب، النوع التاني هو مقاومة مجرى النفس العلوي. يعني إيه؟ يعني أنت بتعمل دراسة نوم بتوضح إن أنت عندك انقطاع في النفس بيتكرر على مدار الليل، بس ما بيبقاش معاه انخفاض في مستوى الأكسجين في الدم زي انقطاع النفس الانسدادي.